الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا. صدق اللہ مولانا. میرے والد احترام، دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں اور بیٹیوں، آج تھوڑا ٹریفک کی وجہ سے